أيها الإخوة والأخوات، باسم الأطفال المسلمين ببرخنبزوم بهولندا أتوجه إلى الآباء والأمهات والأجداد وكل غيورين على الإسلام وجميع المشاهدين على قناة إسلام تيفي وجميع الحاضرين والمستمعين، وأقول لكم شكرا لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا، فقد كنتم أنتم السبب في وجودنا هنا في هذه الدنيا، واحتفلتم بولادتنا فأكلتمونا وشربتمونا ولبستمونا وشهرتم على صحة أجسادنا، ومقابل ذلك تتمنون لنا مستقبلا زاهرا وأن نرد لكم الجميل، ولكنني أخشى أن ما تطلبونه كثير مقابل ما قدمتموه أنتم لنا حتى الآن. وأسألكم وباسم هذه الوجوه الطيبة، هل نحن الأطفال بهائم لا نحتاج إلا الأكل والشرب واللعب؟ وقد تسألون بدوركم ماذا ينقصكم وماذا تريدون أكثر؟ أقول لكم وباسم أطفالكم جميعا، نحن لا نريد أن نكون ممن قال فيهم القرآن: والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم، والعياذ بالله. نحن نريد الوقاية من النار، ونريد أن تستجيبوا لنداء الله عز وجل القائل في كتابه: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. فنحن من أهليكم ونحن نحتاج الوقاية من النار، ألستم مسؤولين عنا؟ قال الرسول صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته، فأنتم مسؤولون عن أبنائكم خاصة وعن أبناء المسلمين عامة في هذه البلاد. وأقول لكم أيها الآباء والأمهات والأجداد، نعم لقد اعتنيتم كثيرا بأجسادنا، ولكن الكثير منكم أغفل الجانب الروحي فينا، والنتيجة أننا أتعبناكم بسلوكياتنا الغريبة، وربما كره البعض منكم اليوم الذي رزق فيه بالأولاد. فما السبب؟ ألم يقل القرآن: المال والبنون زينة الحياة الدنيا؟ لقد صار البعض منا نقمة على والديه وعلى مجتمعه، تتخطفه الطيارات الهدامة شرقا وغربا. فما السبب؟ أقول لكم أيها الآباء والأمهات والأجداد، لقد اعتنيتم كثيرا بأجسادنا، ولكن يجب عليكم أن تهتموا أيضا بأرواحنا. وكيف ذلك؟ بتعليم إسلامنا بشكل صحيح. ولا تنسوا أننا في بلاد غير إسلامية، وبالتالي فإنه ليس من المعقول أن تتوقعوا من مدرسين غير مسلمين أن يعلموننا ديننا أو نتعلم من الإنترنت. وليس من الضروري أن يكون كل أب أو أم عالما أو أستاذا أو فقيها تخرج من الجامعة، ولكن إذا كان الأمر هكذا فأين نتعلم ديننا إذن؟ في الشارع؟ لا. في المقاهي والملاهي الليلية؟ لا. أو في المدارس العمومية؟ لا. وألف لا. أين إذن؟ إنه المسجد هو المؤسسة الوحيدة المعبرة عن كياننا ووجودنا كمسلمين في هذه البلاد، وهو
الجامع بين أبناء المسلمين رغم اختلاف ألسنتهم وألوانهم ومشاربهم وتقاليدهم، وهو المكان الوحيد الذي تخرج منه كبار العلماء والفقهاء والمربون الأوائل. إذن أيها الآباء والأمهات والأجداد، لا تتعبوا أنفسكم في بناء كثرة المنازل والعمارات وشراء كثرة الأراضي الشاسعة والواسعة، وتزعمون أنكم تضمنون لنا مستقبلنا، ولكني أقول لكم وباسم هذه الوجوه الطيبة البريئة إنكم ستتركونها وراءكم ظهريا، سنتنازع عليها بعد موتكم من سيحصل على الأكثر، وستبقى الحصيلة. القرآن قال: ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. إذن ماذا نطلب منكم؟ نطلب منكم أن تبنوا لكم ولنا بيتا في الجنة. وهل يمكن ذلك؟ قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. إذن ساهموا معنا في بناء هذا المسجد الذي سيبقى صرحا تاريخيا يعبد فيه الله وحده، وستكون لكم صدقة جارية. فكل مصل يصلي هنا، وكل قارئ للقرآن هنا، وكل طفل تعلم سورة هنا ستحصلون على الأجر بإذن الله. إذن نطلب منكم أن تبنوا لنا هذا المسجد كي نتعلم فيه اللغة العربية والقرآن والإسلام الصحيح. والإسلام هو الذي يعطي للجسد والروح حقهما على حد سواء، ولذلك إذا ساهمتم معنا في بناء هذا المسجد فإننا نستطيع أن نرد لكم الجميل قبل مماتكم وعند محياكم. بارك الله في أعماركم. لا يجب عليكم أن تظنوا أنكم ستفقرون كما يصور لكم الشيطان الذي يجري مجرى الدم في الإنسان، كما قال القرآن في كتابه: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. وكي لا أكون ممن قال فيهم القرآن: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون، فإنني أساهم معكم أيضا بقدر متواضع من المال. الله أكبر الله أكبر. وأنتم تعلمون أنني لست في ذلك مثل سيدنا أبو بكر الصديق الذي تصدق بكل ما لديه من المال، ولا كسيدنا عمر بن الخطاب الذي تصدق بنصف ما لديه من المال. وأود أن أقول لكم بأن هل رأيتم شخصا ساهم في بناء المسجد وأصبح فقيرا؟ لا. إذا أنا أيضا أنفقت كل مالي ولم أخشى الفقر. الله أكبر. ولكن لا زلت أنا لست مثل سيدنا أبو بكر ولا كسيدنا عمر. يا هذه الكلمة المتواضعة. والشكر موصول لقناة إسلام تيفي وجميع المشاهدين والحاضرين والمستمعين وكل الغيورين على هذا الدين.